نحن مطرح تشتغلوا بدنا نعطيكم item، بس اقل لازم تكونوا اخذين A2 belgesi، يعني شهادة شهادة A2. A2. بس ما بعرف كم واحد. A1 ما بتصير؟ A2 لا، almayanlara da onlara ayrı zamanda A2 kayıt yaptıracağız. يعني بدكم تخلصوا ال A1، وبعد ال A1 مش بتتقيدوا على A2، بدنا نقدر ناخذكم، بتخلصوا بتداوموا يعني لازم يكون في sertifika ولا إذا بيحكي تركي عادي؟ اذا كان هلا انا صعب عم احكي عربي، معلم اللي بده يعطيك الدرس في قابل هيك ما بيعرف عربي. تركي السوري كمان بصير، يعني عنده شهادة، عند السوري كمان بصير يعني. يعني هلا مثل نحن معنا A1، يعني بدنا نرجع نسجل ونرجع نكفي. بدك تسجل ال A2، بدك تفوت بال A2، في اثنين من قيدك يعني. هلا نحن سجلنا كم بطريق بس ما عم بيقبلونا، شو بنصير؟ نحن بدنا نسجل. ايه. نحن بدنا نفتح دورة هون، هونيك بدنا نفتح دورة، بده يجي الانسات هون، نحن بدنا نعطيك. وهالدرس مشان الشهادة نحن بدنا نفتح الدرس، بدنا نجيب معلمين، بدنا نقيدكم، بس انتم طالبوا، بس طالبتوا انتم بسايت استاذ محمد، فيكنا من يعني هلا بالنسبة للمهن ما فينا نباشر نتعلم مهنة إلا ليكون معنا شهادة ال A2، وحاليا دورات ال A2 ما في. هلا ال A1 بعدها بتاخذوها تتقيدوا على A2، فيتنا بنبلشكم نحن. ايوه هلا نحن في مننا يمكن اكيد الأكثرية يعني مع A1. يعني الأكثرية يعني شهادة الشغل ما بتصير. A1 olanlar, A1 olanlar bize müracaat etsin. A2 için kurs açacağız. Yani şimdi A1 var sizde. Biz A2'nin kursunu açacağız. Halk eğitim dolu. Orada kayıt almıyorlar şu anda. Biz burada kurs açacağız size A2 için. بدنا نفتح نحن الكورس عندنا، بدنا نفتح، بدكم تداوموا، بدنا نعلمكم، يعني التعليم مننا.